ما كنتي خايفة مهك؟ إذا مو على حالك لازم تخافي علينا إلنا. لك انتي خبرتي الكل إنه ابني شوريا مات. لك ابني شوريا متهور، هو فاقد عقله على الآخر ليرجع بيته بأي طريقة وشو ما كلفه هذا الأمر. بس انتي ليش عملتي هيك؟ كنتي شخص حساس، بس ليش ساعدتي شوريا؟ قولي انتي ليش ساعدتي لشوريا؟ اسمعيني منيح مدام. سيد كورانا، رجاء عم احكي مع عائلتي مو معك، خدعوني إلي. عم احكي مع بنتي مهك. أما انتي إذا أنا هلأ مزعوجة من حدا فهو انتي. قولي لي شو استفدتي؟ شو استفدتي من هذا كله؟ ها؟ شو اللي ربحتوا؟ انتو قدرتوا ترجعوا البيت شي؟ انتي هيك بعدتي عن شوريا أكتر. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.